حلقتنا النهارده عن قراءة الأفكار، هكلمك بقى عن الموضوع من الأول قبل ما يدخل فيه الذكاء الاصطناعي. العلماء كانوا بيبحثوا في هذا المجال اللي اسمه برين ماشين انترفيس، واحدة من الطرق لقراءة الأفكار. ده مجال بدأ في المجتمعات الأكاديمية سنة 1968 لما كارل فرانك اتكلم على فكرة إن إحنا ممكن في يوم من الأيام إن إحنا ممكن نوصل المخ بجهاز كهربائي. الفكرة بسيطة لو فكرت فيها، مش معقدة. المعروف إن مخك معمول من خلايا عصبية اسمها نيورونز. الخلايا دي عن طريق عملية اسمها الأكشن بوتنشال بتقدر تعمل إشارات كهربائية ديجيتال، حاجة أو مفيش حاجة، واحد أو صفر. في طرق تانية كيميائية. المخ المعقد ده بيستخدم طرق تانية كتير، لكن بيقدر يعمل في هذه الخاصية. الفكرة دي ممكن تتحول لحاجة شغالة واحد أو حاجة مش شغالة صفر. ده معناه إن الكمبيوتر والمخ على الأقل ممكن يتكلموا نفس اللغة في الجزء ده. العلماء مسكوا الخيط ده وبدأوا يفهموه، وبدأوا يحاولوا يفهموا إشارة المخ أكتر. فكرة إن الكمبيوتر والمخ ممكن يكونوا بيتكلموا لغة شبيهة على الأقل من الناحية الكهربائية كانت مهمة جدا لحلم قراءة الأفكار. عشان نبتدي حاجة زي كده أنت محتاج تتجسس على الخلايا وتشوف الجسم بيعمل إيه لما الخلية بتبقى شغالة. فلو مثلا لقيت خلية معينة شغالة وقت ما الشخص بيحرك رجله، تعرف إن الخلايا دي ممكن يكون ليها علاقة بحركة الرجل. يبقى أنت كده بتفهم المخ. نقدر نوعا ما نستنتج ان النمط المعين ده ممكن يكون ليه مسؤوليه بحركه الرجل، وده تقريبا اللي حصل في التسعينات. ريشارد نورمان يعمل كده جهاز صغير، والجهاز الصغير ده كان عنده القدره انه يتابع عشرات الخلايا العصبيه ويقول لنا هم بيعملوا ايه. ازاي بس يا عم؟ ده احنا مخنا لوحده فيه 100 مليار خليه عصبيه. طبعا يا صديقي الصراحه ده كان كبير قوي وقتها، والدليل سنه 2002 مجموعه باحثين من جامعه براون نشروا في مجله نيتشر، جابوا قرد وفتحوا الجمجمه بتاعته، حطوا الجهاز الصغير ده ووصلوا السلك، والاول مره قدروا يخلوا القرد يحرك الماوس للنقطه دي بس عن طريق قرايه دماغ. ومن هنا بدات انجازات علميه. سنه 2008 اندرو شورتس من جامعه بيتسبرغ قدر يخلي قرد من بس قرايه افكاره ياكل نفسه، والخبر انتشر في نيتشر. وسنه 2006 لوهاتبرج دكتور هندسه في جامعه براون ودكتور مخ واعصاب في جامعه هارفورد ميديكال سكول عمل نفس التجربه على بني ادم ونشرها في مجله نيتشر. وهنا بقى قالوا يرسم دايره بالماوس بياخد اوامر من المخ على طول. دي حاجه عظيمه. مش بس كده، لا ده الهوكبرج سنه 2012 خلى ست لاول مره تشرب لوحدها، وكانت بقالها 15 سنه ما شربتش لوحدها، ودي حاجه بالتاكيد عظيمه. بس طبعا كل هذه الانجازات العلميه ما تخلكش تنخدع، لان لسه المشوار طويل في المجال ده. حلم قراءه الافكار مش سهل. هتقول لي بقى مش سهل ليه؟ اكيد طبعا عشان العمليات الجراحيه اللي بتحصل. الناس اللي اتعمل عليها التجارب هم او القرود فتحوا لهم دماغهم، ودي اصلا مشكله كبيره. والتطور اللي بيحصل في هذا المجال بطيء جدا. هنتكلم مثلا في نقطه، لو قدرت تسجل من كل الخلايا وروابطها دي كارثه. ودكتور مات انجل من شركه باندوروماكس كان بيقول ان هم كانوا مركبين 65000 الكترود، ومقدار ال 65000 الكترود دول يطلعوا حجم معلومات 24 جيجا في الثانيه الواحده. مخ الانسان بقى فيه 100 مليار خليه عصبيه، ودول 65000 الكترود بس. امال لو بنسجل 100 مليار خليه، معلومات كتير جدا. وفي الاخر خايفين يجربوا حاجه زي دي على البني ادمين، لان ممكن الجهاز يسخن جوه. يعني يركبوا حاجه جوه المخ وتتفاجئ مره واحده ان مخك سخن. المهم، وفي اختراعات تانية ظهرت. جوسن هونج وبرضه في جامعه هارفورد بيحاولوا يعملوا زي دبابيس كده حجمها تقريبا صغير جدا جدا، لان طبعا لو حطيت اجهزه هتبقى الحكايه صعبه جدا. انت محتاج تخش المخ من غير ما تعمل مشاكل فيه. المهم في النهايه يا صديقي ان احنا بنحاول نفهم المخ اكتر، وكل ما نفهمه اكتر ونقدر نتحكم فنقف شويه. في الواقع مفيش كون بالشكل اللي نعرفه، بس في كون المخ بيشوفه، وفي الاحلام بيصنعه وبيخليك تتفاعل معاه كانه حقيقه. هو بارع في كده، ومحدش عارف نقدر نعمل ايه لو فهمنا المخ. ممكن نمحي امراض خطيره زي اللوك دي ان سيندروم، مرض تقريبا بيشل الجسم كله. بيصبح المريض واعي لكن محبوس في جسمه من غير اي طريقه يقدر يتواصل بيها مع العالم الا من خلال تخيل عينه. تخيل بقى الناس دي عايشه ازاي. في سنه 2017 الفيسبوك بالتعاون مع 60 عالم اعلنوا ان هم شغالين على حاجه اسمها سايلنت سبيس انترفيس، حاجه ان هي تقدر تخلي المخ من غير كلام يقدر يكتب 100 كلمه في الدقيقه. الفيسبوك مش مكتفي ان هو واحد من اكتر الكائنات في العالم اللي تعرف معلومات عن البشريه، ومش بس كده، ده كمان عايز يعرف ايه اللي في دماغنا كمان. بس في 2019 وقفوا شغل على هذا المشروع. في السنين الاخيره حصل تطور كبير في التكنولوجيا دي. سنه 2023 باحثين من جامعه تكساس استخدموا الذكاء الاصطناعي مع التصوير بالرنين المغناطيسي، وقدروا يحولوا افكار الناس لجمل مكتوبه. يعني الشخص يتخيل جمله في دماغه وجهاز يكتبها. ايلون ماسك والنيورال لينك اشتغلوا على شريحه صغيره بتتزرع في المخ وتقدر تترجم الاشارات العصبيه مباشره، وفعلا نجحوا في اول تجاربهم على البشر. وفي نفس الوقت شركات زي كيرنا طورت اجهزه بتشتغل من غير جراحه زي خوذه بتقرا اشارات المخ من بره. بس رغم التقدم ده الاجهزه لسه بعيده عن الكمال. بس المرعب هنا اننا نفكر ازاي المخ بيشتغل عشان نتحكم فيه، ودي لو فكرت فيها او حتى لو ما فكرتش فيها مصيبه.